استاذ علي، خل اسالك بالبدايه، انت كعراقي مقيم في قطر، شلون عشت الاجواء خلال البطولة في هذا المكان بالتحديد مع الجماهير العراقية؟ اليوم مثل ما شاهد سوق واقف فارغ. انتم كسرتوا قلوب 6000 عراقي، مو انتم شخصيا. احنا ما ندخل هنا سوق واقف. اكو شيء اسمه يسكت العالم باسره، انتم سكتوا هاي العالم كله. خروجكم هو اكبر خسارة لجمهور كرة القدم. انا كمقيم انا ما ادخل سوق واقف. من جو العراقيين هنا دخلنا، كل المقيمين هنا ما يدخلون سوق واقف. انت تاذيني. العراقي مهيوب عندنا وراسه مرفوع ومحبوب ويعمل اجواء.